اتفاق سلام تاريخي بين المغرب والجزائر يرتقب خلال 60 يوماً برعاية أمريكية غير مسبوقة. في تحول مفاجئ، أعلن المبعوث الأمريكي ستيف ويتكوف عن مفاوضات سلام جارية بين المغرب والجزائر يقودها فريق الرئيس دونالد ترامب بمشاركة جاريد كوشنر. الهدف: إنهاء عقود من التوتر والقطيعة وفتح صفحة جديدة من التعاون الإقليمي. الاتفاق الذي يطلق عليه البعض اتفاق القرن المغاربي يتوقع أن يعيد تشكيل المشهد السياسي في شمال إفريقيا ويمنح المنطقة فرصة نادرة لتجاوز الخلافات التاريخية. المحللون يرون أن التحولات الدولية وتغير المواقف الإقليمية ساهمت في تهيئة الظروف لهذا التقارب، كما أن دعوات الملك محمد السادس المتكررة للحوار لعبت دورا محوريا في دفع عجلة السلام. إذا تحقق الاتفاق فسيكون الأول من نوعه منذ استقلال البلدين، وقد يفتح الباب أمام مستقبل مشترك قائم على الاحترام، التكامل والاستقرار.